نربط مع أسئلة الحب وباش نعملوا مع بعضنا لعبة فتاة الأحلام. محمد مراد نختار فتاة الأحلام. أي. صح. نعمل بها دورة. صح، وباش تعمل بها دورة. نعمل بها دورة. خلينا باش تخليها بلا صح؟ باهي ديما. باش نقترحوا عليك بطبيعة الحال هذه اللعبة افتراضية ولا تمت للواقع بصلة. بصلة، باهي. عندنا ياسمين عزيز، نجلة بن عبد الله. نجلة. نجلة صاحبتي بالكدا ونعرفها بالكدا ومثالية معناتها نجلة معناتها كأم كزوجة معناتها بالحق نجلة تفتق على الله. خلينا نجلة بن عبد الله ونوجه لها تحية كبيرة. عائشة بن أحمد متألقة رمضان السنة كذلك في مصر، برافو عليها عائشة بن أحمد. وخدمت معنا في معاوية. أي. donc نختار عائشة. عائشة. شهال بدال أنت سيرين ميلاد. محلاها سيرين، اما نقعدوا مع عائشة. نقعدوا مع عائشة. نبدلوا توا حاجة جديدة. حاجة جديدة. فاتن. فاتن الفيصل. نحبها على الآخر، نقرا لها برشا. عندها كتيبة باهية على الآخر. أما عايشة. عايشة. نقعدوا شوية في عايشة، نزيدوا شوية عايشة. نتخيل معناتها كان style نتاعك عايشة، نتخيل ولادكم كيفاش باش يكونوا. اي علاش لا، مش معناتها style ي، خاطر عايشه نعرفها بالكدا معناتها donc عايشه نحبها، يعني عايشه نحبها بالكدا. سونيا بن بالقاسم. سندريلا. سندريلا اي، لا je préfère عايشه الحقيقة. تخلي سندريلا؟ ما خلينا سونيا الحقيقة ما نعرفهاش بالكدا donc عايشه نعرفها. سندريلا وما ادراك. لا je préfère عايشه الحقيقة. ساره شريف. سرور. سارة محلاها زادة في الدنيا تفتق، الخدمة اللي خدمتها زادة exceptionnelle، أما بكتي صغيرة عليا نخليه عايشة. بلوك تكبر شوية سارة. نقعدوا مع عايشة تو، لحد الآن نقعدوا مع عايشة. باهي. إباء حملي. إباء صحاب على الآخر أنا وياها ونحبها، نحبها بالكدا بالكدا إباء. باهي باش ما خاطر غزراتك ما عجبونيش. لا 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 انا راني انا لو تقول لي شنو رايك نقول لك عايشه. نقول لك عايشه، انا بيدي رايي عايشه، رايي عايشه، نكملوا في عايشه. نكملوا في عايشه. نكملوا في عايشه. رنيم علي. هنا الحقيقة رنيم معناتها coup de cœur، coup de cœur رنيم بالحق عبد خليقة وخلوق، donc خدمت معاها خدمة فتقه على الاخر، ياسر مرتاحة ومرتاحين مع بعضنا، donc نختار رنيم. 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 سارة تونسي. سارة تونسي. لا je préfère رنيم الحقيقة. لهنا فتاة الأحلام بالنسبة لك أنت؟ تتويجا لقصة الحب نتاع المسلسل نخليو رنيم. voilà. لو عندك أوسكار لأحسن ممثل جديد واعد اكتشاف السنة، هل تعطيه رنيم ولا تبدل؟ أي نجم نعطيه رنيم، أي هو رنيم الحقيقة معناتها الناس الكل تفاهموا اللي رنيم خدمتها تفتق على الاخر وسارة كيف كيف، donc اما معناتها رنيم خاطر نعرفها بالكدا وخاطر séquence اتي الكل معاها. شكرا محمد مراد، كان هذا محمد مراد في فتاة الأحلام.